بسم الله الرحمن الرحيم. أو اليوم ولاية الطارف عن طريق طبعا القطاع تاعها نادي الشباب والرياضة، الولاية، الوزارة، تفتخر اليوم أن لها أكثر ربما من 80 ملعب جواري. واليوم احنا في حي في الدار، أي ندعو ببار. اليوم هذه الدعوة طبعا عن هذا الحي، نعم، نشوفوا اليوم فريق بين هذا الحي وفريق تاع قالمة. واعتقد هذه الرياضة كرة القدم في الملاعب الجوارية راح تعطي دفع للتنمية كرة القدم، خاصة وأن نعرف الملاعب هذه راح تحتضن من بعد العاب مواهب صغيرة اللي راح تستغلها طبعا في هذه الأحياء النائية اللي عندها التنفس الوحيد هو طبعا كرة القدم. اليوم ما علي أن باسم اتحاد جزائر كرة القدم نشكر اجري يا زيد، اجري شوية. المنظمين لهذه الدورة، هذه اللعبة، هذه الحفل، يعني نجم نقولوا جاء حتى في مناسبة عيد المجاهد 20 اوت. اليوم والله حقيقة راكم تشوفوا الجماهير يعني قاعدة تشاهد هذه المباريات، وهذه موجودة على تراب كامل لولاية الطارف، ربما حتى على مستوى ولايات أخرى. لكن المغزى منه أن كرة القدم بعد تتويج الفريق الوطني بكأس افريقيا، اعتقد هذا نفس جديد، نفس المواهب تاعنا، ونتمنى الا تطور الخير لهذه البلاد، وخاصة كرة القدم ان تاخذ يعني مكانتها المرموقه اللي هي اليوم لا مفر، لا رجعت الى الوراء، لابد دائما الامام. شكرا رئيس، شكرا.